بيكون خلاص فاضل ربع ساعة على انتهاء الوقت، وإيبيكا بيقول لهم إن جه ميعاد السؤال العاشر، وناروتو بيقول أخيرا السؤال اللي هيحسم الأمر ويحدد مستقبلي. وبيقول إيبيكا إنه هيديلهم بعض القواعد الاستثنائية المتعلقة بالسؤال الأخير. ووقتها بيدخل كانكورو، إيبيكا بيقول له كويس إنك ما توتش في طريقك من الحمام، وبيفهم إنه خد باله إن المشرف اللي معاه بيستخدمه عشان يغش. في الوقت ده كاكاشي قاعد هو ومعلم أسوما وكروناي مستنيين خروج الطلاب، وكاكاشي بيقول إن على غير العادة حاسس بهدوء في الأكاديمية. بيرد عليه أسوما بيقول له إن المشرف على امتحان السنه دي هو إيبيكا. وقتها بيقول كاكاشي ان ده معناه ان فرصهم قليله انهم ينجحوا. بتكون كوروناي مش فاهمه قصده ايه. بيرد عليها كاكاشي وبيقول لها انه محترف بالتحقيق والتعذيب، بس هو مش بيأذي الجسد، بالعكس ده بيعذب عقل ضحيته وبيرعبه عشان يحصل على اللي هو عايزه، وان اختصاصه هو التعذيب النفسي، وكل اللي يعرفوا عنه ده. بنروح لإيبيكا اللي بيقول اول قاعده، بيقول لهم القاعده الاهم ان اخذ السؤال الاخير او رفضه راجع لاختياركم الشخصي. وبتسأل تماري لو ما اخدوش السؤال الاخير ايه اللي هيحصل. بيرد عليها بيقول لها ان لو حد رفض انه ياخده بغض النظر عن الاسئله التسعه الاخرى، وقتها هيحصل على 0، وده معناه انكم فشلتوا في الاختبار، وبيكون معناه كمان رسوب باقي اعضاء الفريق. والكل بيعترض انه ازاي بتخيرنا ما بين حاجتين اسوأ من بعض. بيكمل إيبيكا وبيقول في قاعده تانية لو اخترتم انكم تاخدوا السؤال الاخير، ولو حصل وما عرفتوش الاجابه وقتها هتحرموا من التقديم للامتحان طول حياتكم. وناروتو مش عارف يعمل ايه. واحد من الطلاب بيقول له ايه القواعد الجديده دي؟ في طلاب حضروا الامتحان ده قبل كده وما سموش بالقواعد دي. بيضحك إيبيكا بسخريه وبيقول له ان السنه دي مختلفه لانه هو المشرف وهو اللي بيضع القواعد هنا. مش بس كده، ده انت كمان تطاولت على المشرف بتاعك. وبيكمل إيبيكا وبيقول له لو ما عندكش الشجاعه ومش واثق في قدرتك على حل الاختبار، فالافضل ليك انك تقدم السنه الجايه. ساكورا بتفكر وبتقول معنى كده لو حد مننا قرر رفض اخذ السؤال ده معناه رسوب الاتنين التانيين، ولو واحد فينا قرر انه ياخد السؤال ده وما نجحش فيه معناه هيكون جنن طول حياته، وده قرار صعب جدا. بيعلن إيبيكا ان خلاص جه وقت السؤال العاشر، واللي مش هياخده يرفع ايده. وقتها هيتسجل رقم وممكن يخرج من القاعه. ناروتو مش عارف يعمل ايه وبيقول انه لو رفض ياخد السؤال هيفضل جنن طول حياته، ولو رفض وقتها ساكورا وساسكي هيحرمهم من الامتحان، وهو مش عايز يعمل فيهم كده. وابتدت ايادي بعض الطلاب تترافع وينسحبوا من الامتحان، وكل طالب يرفع ايده باقي فرقته بتخرج معاه. وساكورا مستنيه ناروتو انه يرفع ايده، لكن بتفتكر كلامه في كل مره. هو بيقول انه نفسه يكون في يوم من الايام قوي وكل الناس اللي في القريه تحترمه، وبتقول لنفسها ان ده حلمه وانها ما تقدرش انها تمنعه من حلمه او تبعده عنه، عشان كده بتقرر ان هي اللي ترفع ايدها. في الوقت ده بيكون ناروتو بيحاول انه يرفع ايده وهو بيعيط ومش راضي، وساسكي وساكورا وهيناتا مصدومين. فجأة ناروتو بيضرب بايده على المقعد وبيقول انا مش هستسلم ابدا، مش انا اللي اهرب. وبيقول انه لو اخد السؤال وطلع انه مش عارف الاجابه واتحرم طول عمره من الامتحان، فساعتها مفيش مشكله، هيجي يوم من الايام هيقدر انه هيكون هوكاجي من غير اي شك، وعشان كده انت مش هتقدر تخوفني. وبيقعد وبيفضل في مكانه. وساسكي وساكورا بيكونوا مبسوطين من اللي عمله، وإيبيكا بيقول لهم تاني ان دي اخر فرصه ليهم لو كانوا عاوزين ينسحبوا، لكن ناروتو بيقول انه مش هيتراجع. بتأثر كلمات ناروتو على الباقيين وبيختاروا انهم يفضلوا. وإيبيكا بيكون مصدوم من العدد اللي فضل موجود، 78 طالب، مفيش عند حد منهم اي نيه للتراجع. بيعلن إيبيكا ويقول كل اللي قرروا انهم ياخدوا السؤال يعتبروا نفسهم ناجحين في المرحله الاولى، وكلهم مصدومين ومش مصدقين اللي بيسمعوه. ساكورا بتسأل يعني مش هناخد السؤال ونجحنا؟ بيضحك إيبيكا وبيقول لهم ان اصلا ما كانش في سؤال عاشر، وان السؤال كان يا اما هتفضلوا موجودين ولا لا، والبقاء كانت هي الاجابه. تماري بتسأل طب ايه كان الهدف من التسع اسئله اللي قبل كده؟ ما كانش فيه فايده. بيرد عليها إيبيكا وبيقول لها كانت الهدف محدد، وهو اختبار قدراتكم على جمع المعلومات الضروريه من مصادرها تحت وطأة اقصى الظروف. بيقول لهم ان الامتحان ده كان مصمم انهم يتم اختبارهم فرادى من فريق من 3 اشخاص، ومش فرادى حرين في اختياركم، وانه كان عاوز يحطهم تحت ضغط عشان يشوفهم هيتصرفوا ازاي. بيقول ناروتو طبعا اكيد انا كنت فاهم ده كله من الاول. وبيكمل إيبيكا وبيقول ان في الواقع ان اسئله الامتحان كانت صعبه لاي جنن انه يجاوب عليها، وانهم صعب انكم تجاوبوا عليها، وكان هدف الامتحان الاول هو الغش، عشان كده كان في 2 معاهم الاجابات، وانهم قعدوا في وسطهم عشان يقدروا بقدراتهم ومهاراتهم انهم يسرقوا منهم الاجابات الصحيحه. ناروتو بيكون مصدوم ان ده كله كان حاصل وهو مش عارف عنه اي حاجه، بس بيقول ان الموضوع كان واضح زي الشمس، وان المغفل هو اللي ما كانش قادر يفهم ده. بيقلع إيبيكا رباطه الجبين بتاعه، وكل الطلاب بيكونوا مصدومين من شكل راسه اللي كلها جروح. بيقول لهم ان وقت المعركه الحقيقي على كل نينجا انه يعمل كل اللي يقدر عليه عشان يحصل على المعلومات من مصادر العدو، وان فقدان المعلومات افضل من الحصول على معلومات غير صحيحه ممكن تسبب انكم تفقدوا بلدكم او اصحابكم اللي بيقاتلوا بجانبكم. وده كان هدف الامتحان، انكم تقعوا تحت ضغط وتشوفوا هتتصرفوا ازاي، وانه يخرج منه اللي مش هيقدر يتحمل الضغط ده. وبيديلهم مثال انهم لو راحوا مهمه انهم يحضروا وثيقه من حصون العدو، وانهم مش عارفين عدد
العدو او تسليحه، وان العدو متوقع قدومكم، عشان كده وقتها المفروض انكم تستعدوا للفخ بتاعه. ولو كنت في وقتها قدامك اختيارين، اخذ مهمة والمخاطرة فيها او رفضها، معتقد انك هتنجز المهمة دي في وقت تاني انت ورفاقك. ولو قررت انك تضحي بحياتك في معركة عشان خاطر بلدك، وهي دي الصفات المطلوبة في طلاب الشونن، وان الناس اللي بتنجو على حساب حياة اصدقائكم او على حساب كرامتهم خسارة تسميتهم مقاتلين برتبة الشونن. وقتها بتكسر زجاج المكان وبتدخل واحدة ومعاها يافطة وبتقول ايه يا شباب، مش جه وقت الاحتفال بقى؟ وانها المشرفة التانية واسمها يوكو ميتراشي، وانهم لسه ما شافوش حاجة لانهم لسه في اول الطريق. وبترفع ايديها وبتزعق وبتقول دلوقتي هتبدأ المرحلة التانية، وبتقول لإيبيكا ازاي سمحت انت ل 78 طالب بالنجاح؟ واضح ان المشرف السنة دي بقى سهل قوي. بيرد عليها إيبيكا بيقول لها ليه ما تقوليش ان مجموعة السنة دي قوية جدا؟ بترد عليه وبتقول له بس قوتهم دي مش هتدوم، وبتقول لهم انهم هيعرفوا كل حاجة بالتفصيل وده بكرة الصبح، وان مكان اللقاء هتعرفوه من معلمينكم، ده كل حاجة نصرفه. بيروح بعدها إيبيكا بيلم ورق الاختبار وبيشوف ورقة ناروتو وبيضحك وبيقول نجاح اليوم تحت إشراف طالب ما كتبش حاجة غير اسمه. تاني يوم بيتجمعوا الطلاب بيكونوا مستغربين المكان، وبتقول يوكو ان المنطقة دي اسمها منطقة المعارك الرابعة والأربعين، وكمان بتسمى بغابة الموت. بتخوفهم يوكو من الغابة، بس ناروتو بيسخر منها، ووقتها بتمسك كوناي وبترميها عليه وبتروح من وراه بسرعة وبتقول له ده انت حتى ما حسيتش بان وشك الجرح. وفجأة بتظهر واحدة اللي بتديها الكوناي بلسانها وبتقول لها ان دي وقعت منك. بتقول لها يوكو انت ايه اللي جابك هنا؟ بترد عليها وبتقول لها انا بحب ريحة الدم، وبعدها بتمشي والطلاب مستغربين من الشخصية دي. بعدها يوكو بتسلمهم وثائق رسمية تنازل عن اللي عاوز يدخل الامتحان وانه يوقعها حالا. بيسألها ناروتو طب وليه؟ بترد عليه وبتقول له لان المتسابقين هيتعرضوا للخطر ولازم يوقعوا عليها، والا هتكون هي المسؤولة عن اي حاجة تحصل لهم. وبياخد ناروتو الورق وبيبدأ يوزع، وهي بتشرح عن شكل الامتحان. اول حاجة بتعملها انها بتشرح لهم على الخريطة اماكن الامتحان، واللي بيكون 44، وهي عبارة عن منطقة دائرية وانها محاطة ب 44 بوابة مقفولة، وان فيها نهر وغابة وبرج، والمسافة بين البرج والبوابات حوالي 10,000 متر، ومن خلال المسافة دي هتكون مليانة بالمخاطر، وهي مكان تسليم مخطوطة الفضاء ومخطوطة الارض. وبتقول لهم انهم هيتقاتلوا للحصول على المخطوطتين دول. بتقول لهم ان 26 فريق بس هم اللي اجتازوا الامتحان الاول، عشان كده هيتقسموا المجموعتين 13 فريق لكل مجموعة. كل مجموعة هتتسلم مخطوطة منهم، والمطلوب منكم انكم تقاتلوا بعض عشان تحصلوا على الاتنين مع بعض. بيسألها ساسكي وايه المطلوب كمان؟ بترد يوكو انهم بعد ما يحصل على المخطوطتين انهم يتوجهوا بيها للبرج مع باقي الفريق. وبتقول لهم ان مدة الامتحان 120 ساعة، او بمعنى اصح 5 ايام كاملة. واين وشوجي بيستغربوا، وشوجي بيقول لها طب وهناكل ازاي؟ بترد عليه ان الغابة مليانة بالطعام، احصلوا على اللي انتوا عاوزينه. بيقول كابوتو ان في الغابة وحوش قاتلة للبشر وحشرات مفترسة ونباتات سامة، ومعنى كده مش هيكون في وقت للراحة. بتقول لهم يوكو ان الاختبار مش مقتصر بس على الحصول على المخطوطين، وان اللي مش هيقدر يتحمل صعوبة الامتحان ده هيكون مصيره الرسوب. بيسألها شيكاماري اذا ممكن ينسحبوا اثناء الاختبار. بترد عليه وتقول له مفيش استسلام وقت الاختبار، وان القانون انهم هياخدوا ال5 ايام كاملة في الغابة. وبتقول يوكي انها دلوقتي هتقول لهم على الشروط. الشرط الاول بيرسب الفريق اللي مش هيحضر في الوقت المحدد ويحضروا المخطوطين للبرج مع باقي اعضاء الفريق. الشرط التاني بيرسب الفريق اللي هيفقد حد منه او حد منهم هيرجع مصاب اصابة كبيرة. وبتضيف ملحوظة انهم مش مسموح لحد منهم انه يشوف المخطوطة مكتوب فيها ايه الا بعد الوصول للبرج. بيسأل ناروتو وبيقول لها وايه اللي هيحصل لو شفناها قبل ما نوصل؟ بترد عليه وبتقول له في النهاية لما تفتحها هتتفاجئ اكتر. بتشاور على مكان وبتقول لهم ان انتوا هتتبادلوا 3 وثائق رسمية بمخطوطة من المخطوطات، وبعدها كل واحد هيعرف يدخل من اي بوابة، وكلكم هتبدأوا في وقت واحد. وبتنهي كلامها بكلمة احذرهم. بعدها اللي بيحب انه يشارك بيملى الوثيقة وبيروح يسلمها. وبياخد ساسكي باله ان تسليم الوثيقة بيتم من ورا ستارة، وده عشان لو حد اخد مخطوطة من المخطوطات مفيش حد من الطلاب الاخرين يعرفوا مع مين وشكلها ايه. بعدها بيعلنوا عن بدء تسليم الوثائق، وبيدخل اول فريق مكون من 3 اعضاء، وبيجي دور الفريق السابع وبياخدها ناروتو المخطوطة. وبعدها بتعلن يوكو عن الاستعداد لبدء الاختبار. كل فريق بيقف عند بوابته وبيحاولوا يشجعوا نفسهم، ويوكو بتعلن عن بدء الاختبار. البوابات بتتفتح والكل بيجري، وبيكون هدف كل فريق انهم
انهم يدوروا على مكان فرق مبتدئين من الاكاديميه. فرقه بتهاجم اينو وفرقتها لكن بيقدروا انهم يستخبوا، وبيكون الدور على فرقه هيناتا اللي بتهاجمهم فرقه بس بتظهر حشرات وبتتغذى عليهم، والصراخ بيعلى ويوكو بتسمعه من بره وبتقول دلوقتي بدأ الاختبار. وساكور بتسمع صوت الصراخ لكن ناروتو بيطمنها وهو اصلا من جواه خايف. وبعدها بيختفي ناروتو وبيرجع يظهر من تاني، لكن فجأة بيهجم عليه ساسكي وبيقول له فين ناروتو الحقيقي وانك مزيف. وناروتو بيقول له انت بتتكلم عن ايه؟ انا ناروتو. بيقول له لا، لو كنت ناروتو فين الاصابه اللي عملتها لك المشرفه؟ وان ربطه السلاح لناروتو بيربطها في رجله اليمين مش الشمال. وفعلا بيطلع ان واحد من فرقه تانية وكان مستخدم تقنيه النسخ، وبيطلب منهم انه يسلموه المخطوطه والا هيخلص عليهم. وبيبدا ساسكي وساكورا انهم يستعدوا للقتال. ساسكي بيهجم وناروتو بيستنجد بيه وبيكون مربوط، وساسكي بيرمي عليه كوناي وبيتفك الرباط. لسه بيهجم عليه بس طالب الفرقه التانية بيهجم على ساسكي وبيوقعه على الارض. ناروتو بيهجم بالكوناي وقتها وبيستخدم ساسكي عينه الشرنجان وبيطير ورا الطالب وبيقدر انه يمسكه، لكن الطالب ده بيقدر انه يهرب منه وبيطلع يجري. بعدها بيطلب منهم ساسكي انهم يتفقوا على كلمه السر، لان بسهوله جدا ممكن يحصل زي ما حصل دلوقتي. وكلمه السر هتكون اغنيه النينجا، واللي بتقول فرصه سانحه ان ظهر جمع الاعداء وحتى في الهدوء يستحيل الاختباء. يجب على المقاتل تصيد الفرصه المناسبه، عندما يشرد العدو يصيب الاعياء. ناروتو بيطلب من ساكورا انها تعيدها تاني وساسكي بيزعق، وناروتو بيقول له خلاص حفظتها. وبيقول لهم ساسكي ان المخطوطه هتفضل معايا. فجاه بيحسوا برياح شديده واللي بتكون عباره عن فرقه تانية جايه تقاتلهم وبيستخبوا. وفجاه بتظهر ساكورا وبيقول لها ساسكي قولي كلمه السر، وبتقول له الاغنيه. بيظهر ناروتو وساكورا بتطلب منه انه يقول له الاغنيه وبيقولها بدون غلط، لكن وقتها ساسكي بيرمي عليه كوناي وساكورا بتقول له ليه عملت كده؟ بيقول لها انت عارفه ان عمره ما كان هيقولها صح، وكمان قدر انه يتفادى الكوناي بتاعي بحركات غير حركات ناروتو. وفعلا بيكون تخمينه صح، وبتكون نفس الست ام لسان اللي ظهرت قبل كده. وبيقول لها انه كان عارف انها بتتصنت عليهم وهي مختفيه تحت الارض، وده سبب انه خلى كلمه السر طويله مش قصيره عشان تكون صعبه على ناروتو. ناروتو لوحده في مكان لوحده وبتهجم عليه افعى ضخمه وبتلف حوالين جسمه وبعد كده بتبلعه. بنرجع تاني لساسكي وساكورا وبتطلع الست من جيبها مخطوطه الارض وبتقول لهم انتوا اكيد عاوزين المخطوطه دي لان انتوا معاكم مخطوطه الفضاء. وبتاخدها وبتحطها في بقها وبتبلعها وبتقول لهم ايه رايكم دلوقتي نبدا القتال عشان نحصل على المخطوطات وان حياتكم هي الثمن. نظره واحده من عينها وبتلعب في عقلهم وبتخليهم مش قادرين يتحركوا. ساسكي بيحاول انه يتحرك ويهاجم لكن بتقرب منه وبتقول له ما تقلقش انا هخلص عليك بسرعه لدرجه انك مش هتحس باي الم. وناروتو بيحاول يطلع من معده التعبان لكن مش قادر، وبيقول معقوله دي نهايتي، وبيفتكر ذكرياته مع المعلمين واعضاء فريقه وبيشجع نفسه عشان يقدر يلاقي حل ويخرج. بنرجع لساسكي اللي بترمي عليه كوناي لكن فجاه بيجرح نفسه بالكوناي وبيخرج من تحت تاثيرها وبيفعل الشرنجان وبياخد ساكورا وبيهرب. وناروتو في معده الافعى بيستخدم تقنيه نسخ الظل وبيقدر انه يخرج منها اخيرا. وساسكي وساكورا بيروحوا يستخبوا بس فجاه بتتحول الست الافعى وبتهجم عليهم وبيطلق عليها ساسكي مجموعه كوناي بتقع على الارض وبتطلع من الافعى وبتروح تهجم على ساسكي، بس فجاه بيظهر ناروتو بيقول لهم انا نسيت كلمه السر. ناروتو بيوجه كلامه ليها وبيقول لها انت استقويتي على الضعفاء اللي زي ساسكي لكن بعد ما انا جيت مش هتقدري عليا. ساسكي بيحاول انه يلاقي طريقه بدل ما يتم القضاء عليهم هم الثلاثه مع بعض، مش بيلاقي حل. وبعدها بيطلع المخطوطه من معاه وبيقول لها لو انت عاوزه المخطوطه خديها بس ارجوكي سيبينا في سلام. وساكورا وناروتو مصدومين من اللي بيعمله. ناروتو بيزعق له لكن بيقول له اسكت، والست الافعى بتقول له انت ذكي لانك قررت انك تنقذوا نفسكم، وبيرمي المخطوطه ناحيتها لكن ناروتو بيلحقها وبياخدها. وساسكي بيقول له انت مش فاهم الموضوع وصل لايه، وناروتو بيضربه وبيقول له انت مش ساسكي الحقيقي، ساسكي الحقيقي مش بيستسلم. وبيقول له تعرف منين انك لو سلمت المخطوطه للعدو انه يسيبك حي. الست الافعى بتكشف عن دراعها وبتقول لهم خلاص دلوقتي نقتلكم انتوا الثلاثه. ناروتو بيجري عليها وساسكي بيحاول يصرخ عليه عشان يوقفه، وبتستخدم الست الافعى مجموعه تقنيات وبتهجم على ناروتو. في الوقت ده بيوصل خبر ليوكو بوجود 3 جثث تم العثور عليهم في الغابه. بتروح يوكو وبتشوف ال3 جثث وبتلاحظ انهم من عشيره العشب وان الوجوه متشوهه وكانها مذابه. وبتقول يوكو في نفسها ان القادر على المهاره دي واحد بس يا ترى ايه سبب وجوده في الامتحان ده. بتطلب منهم انهم يدوروا على الصور المسجلين دول، وبتطلع صوره الست اللي اديتها الكوناي وبتفهم ان في حد منتحل شكلها وهو اللي عمل كده. بتؤمر الحراس انهم يبلغوا الهوكاجي باللي حصل وانهم يبعتوا القوتين من القوات الخاصه عشان يطردوا المجرمين دول وهي هتسبقهم للغابه. ناروتو بيهجم على الست الافعى وقوه الثعلب بتطلع من جواه وبيهجم عليها لكن بتقدر انها تطيره لبعيد. وساسكي متفاجئ بشكل عيون ناروتو اللي فجاه الست الافعى بتسحبه ليها وبتقول انا مش مصدق
مصدقة ان الطفل الثعلب لسه حي دلوقتي، وبتستخدم تقنية وبتضربه بيها في مكان الختم بيغمى عليه، وبتاخد منه المخطوطة وبترميه. وبتقدر ساكورا انها تنقذه من الوقوع، وبتطلب من ساسكي انه ينقذه اللي بيكون واقف مصدوم ومش بيتحرك. ساكورا بتزعقله وبتقوله انت جبان، وبتفتكر اخو الشخص اللي بيكون عاوز يقتله، وبيقول لو مش عارف ان قاتل دلوقتي هقدر على اخويا ازاي. وفجأة بيفعل عينه الشارنجان، والست الافعى بتعرف انه من عشيرة اوتشيا، وبتقول ان ده هيكون قتال شيق. بيهجم ساسكي وبيستخدم عينه الشارنجان في انه يعرف حركتها، وبيطلق عليها قوة النار لكن مش بتأثر فيها، وبتقول في نفسها انه مقاتل بارع جدا. ويوكو لسه في طريقها وبتدور على الشخص ده، ومن الواضح انها عارفاه. وخلاص الشمس بتغرب، وبتقول من الافضل ان اسرع قبل ما يحل الظلام لان ده مش هيكون في مصلحتها. بنرجع لساسكي والست وهم بيتقاتلوا لحد ما بيضربها ضربة قوية وبتقع، وفجأة بيلاقي اسلحة بتصيبه من ورا، وبتكون استخدمت تقنية الاستبدال، وبترجع تهجم من عليه تاني وهو بيقع، وبتقرب منه عشان تخلص عليه. بس بيصحى ساسكي وكان بيضحك عليها وعمل لها فخ، وقدر انه يحاصرها، وبيستخدم تقنية نار التنين وبيوجهها ناحيتها وهي بتصرخ وبتتحرق. ساكورا بتروح وبتجري على ساسكي عشان تطمن عليه، لكن فجأة بتقوم الست الافعى وبتستخدم عليهم مهارة التخدير. بيظهر شخص وبيقول لساسكي وشخصية الست الافعى بتختفي من عليه انت جدير انك تكون من عشيرة غاتشيا، وانكم اكيد اخوات، وان قدراتك اكبر من قدرات ايتاشي. ساسكي بيسأله انت مين، بيرد عليه وبيقول له اورتشيمارو، وبيطلع المخطوطة بيعمل عليها السحر، وبيقول لساسكي لو عاوز المخطوطة وقتها لازم تتقاتل مع اتباعي من عشيرة الصوت. وبيطلع برقبته لحد ما بيوصل لساسكي وبيعض من رقبته، وبتظهر على رقبته علامات. وساكورا بتقول له انت بتعمل ايه؟ بيقول لها انه اداله علامات قوة وانه اكيد هيسعى وراه عشان يحصل على القوة دي، وبيختفي. ساسكي على الارض ومش بيكون قادر انه يتحرك وبيتألم. في الوقت ده يوكو بتوصل ليه وبتقول له انت مجرم خطير ومطلوب القبض عليك يا اورتشيمارو. بيقول لها فات وقت طويل، وبترد عليه من واجب النقض عليك حتى لو تعرضت للخطر، وبصفتي تابعة سابقة ليك فانا اتعلمت كل حاجة. وبتحاول انها تتفادى ضرباته، وبتثبته وبتستخدم دراعها، وهو بيقول انت عارفة ان الحركة دي معناها ان احنا هنموت هنا مع بعض. بتحاول تستخدم التقنية لكن بيرد عليها بيقول لها انت اتجننتي. وفجأة بيظهر من وراها وبيكون مستخدم تقنية استبدال، وبيقرب منها وبيقول لها مفيش داعي ان واحدة مجتهدة زيك تستخدم مهارة ممنوعة علمتها لك. وبتطلق عليه كوناي لكن بيقدر انه يصدها، وبتسأله ايه سبب وجودك في القرية. بيرد عليها هو ده حسن الاستقبال بعد الوقت ده كله. بتقول له انت جيت هنا عشان تقضي على الهوكاجي الثالث. بيقول لها لا انا نيتي شخص تاني مميز في القرية دي. بتقع على الارض وبتمسك رقبتها، وبنشوف ان عندها نفس العلامة اللي ساسكي اتعلم بيها. بيقول لها انا عاوز طفل معين، على الرغم ان عارف ان نسبة صموده مش بتعدي 10%. بيقرب منها وبيقول لها انت لسه غضبانة اني استخدمتك في ابحاثي وبعد كده رميتك. بيقول لها ان الولد اللي عاوزه يحمل جينات اسرة اوتشيا، وان جسمه مناسب وانه ممكن يكون وارث ليا. وبيقول لها وهو بيمشي انه سايب تحت رعايتها 3 اشخاص في الامتحان، لو حصل لهم حاجة هتكون نهاية قرية ورق الشجر قريبة، وبيسيبها وبيختفي. بنشوف كينجي وتنتن وروكلي وهم قاعدين وبيتفقوا انهم يخرجوا ويستكشفوا في الوقت ده، وانهم يرجعوا لمكان اللقاء ده تاني، وان اكيد كل الفرق التانية دلوقتي بتستريح. وساكورا في الوقت ده قاعدة بتحاول انها تحمي ساسكي وناروتو لحد ما يفوقوا. ويوكو بتكون في طريقها عشان تبلغ الهوكاجي الثالث، لكن بيظهر لها نمور وفجأة بتقع على الارض ورقبتها بتوجعها، لكن القوات بتوصل وبتنقذها. وبيعرفوا من ختمها اللي بينور ان اوريتشيمارو موجود، وبيقرروا انهم يعلنوا حالة الطوارئ ويوقفوا الامتحان وبياخدوها للهوكاجي. في الوقت ده اتباع اوريتشيمارو بيراقبوا مكان ساسكي وعاوزين يخطفوه. ساكورا بتحرس ساسكي وناروتو اللي لسه غايبين عن الوعي، وبتعمل كمادات لساسكي بسبب الحمى اللي زادت عليه، وبتحاول تمنع نفسها وتقاوم انها تنام. بس فجأة بيصحى ناروتو ومن بعده ساسكي وبيشكروها انها اعتنت بيهم، لكن فجأة بتظهر افعى وبتقرب ناحيتهم، وساكورا بتحاول تنبههم لكن صوتها مش بيطلع وبتاكلهم. بتفوق ساكورا وبيكون اللي شافته حلم، بس بعدها بتحس بحركة في الاشجار وراها، وبيطلع ان سنجاب رايح ناحيتها وبترمي كوناي عليه وبتوقفه. وبيطلع ان فريق عشيرة الصوت اللي مراقبينها ومستنيين الفرصة عشان ياخدوا ساسكي كانوا كاتبين على ظهره تعويذة انفجار. بعدها بنشوف روكلي اللي بيمشي في الغابة وكل همه انه يعمل حاجة يبهر بيها ساكورا لانه معجب بيها. وكينيجي بيروح عشان يدور على المخطوطة، وبيكون وقتها اينو وباقي الفريق لما حسوا بيستخبوا، بس كينجي بيقول لهم انه حاسس بيهم. بتطلع اينو وبتستخدم حيلة اغراء، لكن كينجي مش بيهتم وبيقول لهم انه لو اخد مخطوطة من فريق ضعيف زيهم مش هتكون حاجة ترضيه وبيمشي.
وبعدها بتفكر اينو انهم يشوفوا فرق ضعيفة ويهاجموها، وبتتخانق هي وشيكاماري اللي بيقول لها على الفريق السابع بس رافضة بسبب ساسكي. بيهجموا فريق عشيرة الصوت على ساكورا اللي بتكون خلاص مش قادرة، وبيقربوا بس فجأة روك لي بيظهر وبيقول لها ما تقلقيش انا هحميكي، وبيبداوا يهجموا وروك بيحاول يتصدى الضربات لحد ما بيقرر انه يستخدم تقنية، واللي بتكون تقنية محرمة واتعلمها من معلمه، وكان الوحيد اللي عرف يعملها من اعضاء فريقه، بس حذروا منها المعلم غاي لانها بتستهلك كتير من الشاكرا. في الوقت ده كينجي وتنتن مستنيين روك لي في المكان اللي حدده لكنه ما جاش، وبيقرروا يروحوا يدوروا عليه، واينو وشيكاماري لسه بيتخانقوا مع بعض، بس شوجي اللي قاعد على الشجرة بيقول لهم انه شايف ساكورا. بيستخدم روك لي التقنية وبيطير بواحد من فريق الصوت، لكن زميله وقتها بيعمل تقنية وبيقدر يفادي صديقه من صدمة الوقعة بانه بيقع على ارض اسفنجية. بيكون وقتها روك لي استهلك طاقة كبيرة ومش قادر، وبيقرب منه اللي كان طاير بيه وبيقول له ان خلاص دي النهاية، وبيقول الشخص التاني لروك انه شاف قدراتهم وانه قدر بكل سهولة انه يحول تربة صلبة لتربة اسفنجية اطرى من القطن، وانه بيقدر انه يتحكم في ضغط الهواء وبيسمع الاصوات الفوق سمعية، فمن الافضل ليه انه يستسلم. وبيقرب معصوب العين من ساكورا اللي بتحاول انها تتفاداه، لكن وقتها روك لي بيقف قدامه وبيتقاتل معاه، وبيستخدم معصوب العين درعه اللي ايده واللي بيقدر بانه يستخدمه كمكبر صوت، وبيجمع الامواج الصوتية من حوالين روك وبيوجهها ليه، وروك اذنه بتنزف وبيقع على الارض، وساكورا خايفة على روك وبتصرخ، وبيقع روك لي على الارض، وساكورا بتمسك كوناي وبتستعد، واينو وفرقتها بيراقبوا من بعيد، وشيكاماري بيقول لاينو انها لازم يساعدوا ساكورا، وبيقول لها ما تنساش انكم في يوم من الايام كنتوا اصدقاء، واينو مش عارفة تعمل ايه وخايفة انها تروح تقاتل وجسمها بيترعش. في الوقت ده البنت اللي من عشيرة الصوت بتثبت ساكورا في الارض وبتمسكها من شعرها عشان تمنعها من الحركة، وفعلا مش بتقدر انها تتحرك وبتعيط انها مش قادرة تحميهم، بس فجأة بتمسك كوناي وبتقطع شعرها اللي البنت ماسكاه، ورباطة النينجا بتطير وبتقع، وساكورا بتقول لنفسها انها دايما كانت متمركزة على قوة ساسكي وذكائه، وكانت بتدي ناروتو محاضرات، وكل اللي كانت بتعمله انها بتراقبهم وهم في الاخر اللي سبقوها، وبتفتكر انهم كانوا دايما بيحموها حتى روك لي خاطر بنفسه عشانها، وانهم علموها درس وعاوزة تكون زيهم، وبتقوم بكل قوتها وبتهجم، والبنت بتطلق عليها، لكن ساكورا بتكون استخدمت تقنية الاستبدال وبتهجم تاني لحد ما بتتصب الكوناي، بس بتفضل مكملة لحد ما بتمسك واحد منهم وبتعضه من دراعه وبيفضل يضرب فيها عشان تسيبه، واينو بتشوفها ومش مصدقة اللي شايفاه، وبتفتكر اول مرة قابلوا بعض وهم صغيرين، وقتها كانت ساكورا بتعيط بسبب ان زمايلها بيتنمروا على جبهتها العريضة، بس اينو وقتها بتقول لها ان شكلها حلو وانها ما تهتمش بيهم وبكلامهم وبيتصاحبوا، لحد ما بيجي يوم وبيتخانقوا مع بعض بسبب ساسكي وانهم معجبين بيهم الاتنين، ومن وقتها وهم بيتنافسوا بيفتكر اينو وقت ما كانت بتقول ساكورا دايما ان الشعر الطويل هو اللي بيحل البنت، وساكورا لسه بتعض وهو لسه بيضربها على راسها لحد ما بتنزف، واينو بتعيط على حالها. بيقدر المطارد انه اخيرا يبعد ساكورا بس مش بتستسلم حتى وهي في الحالة دي، وبيقرب منها بس فجأة بتظهر اينو وفريقها قدامه. اينو وفريقها واقفين قدام عشيرة الصوت، وشوجي خايف وبيقول لهم انه مش عاوز يموت، بس ساكو من عشيرة الصوت بيسخر منه وبيناديه بالسمين، وقتها بيتعصب شوجي وبيفعل قوته وبيتحول لكرة ضخمة وبتتدحرج ناحيته، وبيحاول انه يقاومها بقوة الريح لكن مفيش اي فايدة، وهو مش مصدق ازاي مش قادر يصده، وبيتصدم اكتر لما شوجي بيطير، وبيروح معصوب العين عشان ينقذ صاحبه، لكن وقتها بيجي دور شيكاماري اللي بيستخدم تقنية محاكاة الظل، واللي بيقدر بيها انه يوقف معصوب العين بانه بيقف على امتداد ظل وبيمنعه من الحركة، وبعدها بيجي دور اينو اللي بتستخدم قدرتها وبتدخل عقل البنت اللي معاهم، وبتقول للشيكاماري جسمي امانة معاك، وشوجي لسه بيهاجم خصمه اللي بيكون مش فاهم وقوف زميلته ومش بتتحرك لمساعدتهم، وبيقول لها مالك. بتفتح عينها وبتمسك كوناي وبتقربه ناحية رقبتها، وبتقول اينو اللي خلاص استولت على جسمها لو اتحركتم هخلص عليها، وفي الحالة دي هترسبوا في الاختبار، انما لو مش عاوزين ده يحصل فسيبوا المخطوطة اللي معاكم وامشوا مسافة لحد ما اطمن، وقتها هخرج من عقلها. وبتطلب من شوجي انه يخلص، بس اللي بيهاجمه بيستخدم قوته وبيغير اتجاه شوجي ناحية البنت اللي بتقع، وجسم اينو بيتأثر وبيخرج من بقها دم، واينو بتقول ازاي مش مهتمين بسلامة زميلتكم، بيقولوا لها ان هدفهم مش انهم يحصلوا على المخطوطة ولا الامتحان، هدفنا هو ساسكي. وبيقدر معصوب العين انه يزيل تقنية شيكاماري، وبيقول له معنى ان جسم صديقتك نزف ده معناه ان اي شيء هيحصل لزميلتنا هيأثر عليها، والشيكاماري بيقول لهم ازاي تعملوا كده في صديقتكم، لكن وقتها كينجي بيظهر وبيقول لهم مبتدئ ضعيف من قرية الصوت بتعالى علينا لانه هزم نينجا من الدرجة التانية، وساكورا بتقول لهم انهم من فريق روك لي، وبيقول
وبيقول له معصوب العين انتوا عاملين زي الصراصير كل شويه بتظهروا. كنجي بيتعصب وبيقول له خد بالك من كلامك. بيقول له معصوب العين لو مش عاجبك وريني. بيرد عليه كنجي مفيش داعي وبيبص ناحيه ساسكي اللي بيطلع من جسمه كميه طاقه كبيره واللي بيحلم بهلاوس وهو صغير وقت قتل عائلته وانه ما كانش عنده القوه الكافيه عشان ينقذهم. بيفوق ساسكي وبيطلع من جسمه طاقه كبيره جدا وبيكونوا مذهولين من شكله اللي مليان باختام وشوم. واول حاجه بيقولها مين اللي فيكي ده؟ بترد عليه وبتقول له بس جسمك. بيقول ما تقلقيش انا حاسس بقوه كبيره جدا جوايا، في النهايه انا منتقم وكان لازم يكون عندي القوه حتى لو سمحت لقوه الشر تسيطر على جسمي. معصوب العين بيقول لنفسه انا دلوقتي فهمت الختم اللي على رقبته هو ختم الموروثات. وبيسال ساسكي ساكورا مين تاني من اللي عمل فيكي كده؟ بيرد عليه ساكو بيقول له انا، وزميله بيحاول يمنعه. وشيكاماري بيقول لي ايه ارجعي لجسمك بدل ما يحسبك معاهم وشوجي بيجري معاهم. وساكو بيستخدم تقنيه قوه الرياح قصاد ساسكي. وبعد ما بيفرح انه خلاص مات بيقول له ساسكي قصدك مين؟ واللي حصل انه طار بساكورا وناروتو بعيد. وبيطلق بعدها قوه ناريه كبيره وبيوجهها ناحيه ساكو. بيحاول ساكو انه يطفيها لكن بتكون تقنيه متعدده والاسلحه متوجهه ناحيته لحد ما بيروح ساسكي عنده وبيمسكه وبيثبته وبيمسك دراعاته وبيألمه والكل مصدوم من قوته الجديده. وساكورا بتفتكر كلام اورتشيمارو لما قال له انت هتجري عشان تجيني. وبيخلص على ساكو وبيروح على معصوب العين عشان يخلص عليه لكن ساكورا بتجري عليه وبتقول له وقف اللي بتعمله وبتعيط لحد ما علامات الختم بتختفي وبيقعد على الارض. وبيجي معصوب العين وبيقول له انت فعلا قوي جدا وبيطلع المخطوطه وبيحطها على الارض وبيقول له ارجوك اسمح لنا اننا نمشي. وبيشيل زمايله وقبل ما يمشي بيقول له اوعدك ان احنا لو اتقابلنا مره تانية في الامتحان اوعدك وقتها مش هنهرب او نستخبى. وساكورا بتقول له مين اورتشيمارو ده وعمل كده ليه في ساسكي؟ بيقول انه مش عارف وانه امرهم انهم يقتلوه لا اكتر ولا اقل. وبيقول في نفسه لو هو كان عاوز يقتله كان ليه سبقهم واداله ختم الموروثات ده. كنجي بيقول ان الطاقه اللي شافها دي تفوق طاقه عشيره اوتشيا اللي سمع عنها. وناروتو بيتكلم وهو لسه مغمى عليه وبيهلوس وساسكي جسمه بيتراش ومش فاهم ايه اللي بيحصل له. بيفوق ناروتو من ضربه شوجي واللي بيكون بيحلم بالافعى واول حاجه بيقولها استخبوا منها بس بيستغرب من شكل ساكورا وبيسالها عن شعرها وبتقول له ده تغيير ما تشغلش بالك وان الشعر الطويل كان بيقيق حركتي في القتال. وبيسال ازاي اتجمعوا كلهم في نفس المكان. بترد ساكورا وبتقول له انهم كلهم ساعدونا. وتنتن بتحاول تفوق روكلي واللي لما بيفوق بيسال فين نينجا الصوت بتقول له ان ساسكي قضى عليهم وبتتعصب عليه انه اشترك في القتال بس بيقول لها ان ساكورا كانت في حاجه لمساعدته. وناروتو بيروح يسخر منه لكن بيتفاجئ بساكورا وبتضرب ناروتو وبتقول له التزم الادب مع سيد ليه. وبتروح تشكره على اللي عمله عشانها وبسببه واسقط في قوتها. وبيعتذر منها وبيقول لها انه كان محتاج يتدرب اكتر من كده. وبيقول لساسكي انه جدير باسم عيله اوتشيا. وساسكي بيقول في نفسه روك خسر قصادهم للدرجه دي كانوا اقوياء. على الناحيه التانيه بنشوف فرقه هانتيا اللي متجمعه حوالين كلب الكينو اللي لسه بيتراش من اللي حصل وقت بحثهم عن مخطوطات. والكينو كل اللي همه انه يحصل على اكبر كميه منها حتى لو ما كانتش المخطوطه اللي عاوزينها لانه شايف بكده عدد المتسابقين هيقل. وشينو بيحاول يهديه لحد ما بيسمعوا صوت في مكان وبيطلب من هانتيا انها تستخدم قدرتها على استطلاع المكان. وفعلا وقتها عشيره الرمل واقفه قصاد عشيره المطر وجاري مصمم انه يقاتلهم وكانكورو بيقول له نتاكد الاول اذا معاهم المخطوطه التانيه غيرنا. بيرد عليه جاري مش مهم انا هقاتل اي حد عيني هتقع عليه. وبيستفز زعيم عشيره المطر وبيقول له وريني واحد عجوز زيك يقدر يعمل ايه. بس جاري بيعمل حواليه حاجز من الرمل ومفيش ولا ابره بتصيبه حتى. وكانكورو بيقول له انه مش هيقدر يقف قدام جاري. وبيهجم زعيم عشيره المطر بس جاري بيوقفه وبيستخدم تقنيه كفن الرمل وبيصلب الرمل حواليه وبيكون مش عارف يتحرك. مش بس كده بياخد واحده من المظلات وبيرفع ايده وبيترفع جسم عشيره المطر لفوق. وبعدها بيستخدم جاري تقنيه جنازه الصحراء وفجاه بينفجر جسمه وبيسقط رمل في كل مكان. وجاري واقف تحت الشمسيه وبيقول لباقي اعضاء العشيره ان دمه اتمزج بالرمال المتحركه وكل ده حصل في وقت قليل فما حسش بالالم. وقتها واحد منهم بيطلع المخطوطه وبيحطها على الارض وبيترجون ويسيبهم يمشوا بس مش بيرضى والرمل بيلف حواليهم وجسمهم بينفجر. وهانتيا واللي معاه بيهربوا قبل ما يشوفوهم. بيروح كانكورو وبيقول له ان معاهم مخطوطه يلا بينا على البرج بس جاري بيقول له خلاص انا ما خدتش كفايتي لسه. وكانكورو بيقول له ان ده كفايه وبيتخانقوا مع بعض. وجاري بيقول له انت بتتجرأ وبتديني اوامر. وكانكورو بيقول له مره اسمع كلام اخوك بس جاري بيقول له انه عمره ما شافهم اخواته وبيبعد ايده عنه. وهانتيا وكينو وشينو بيترعشوا وبيروحوا للبرج وهناك بيشوفوا جاري واخواته رايحين لهناك. في الوقت ده بيدخل واحد من الحراس بشريط فيديو وبيقول لها ان عشيره الرمل نجحت وبيكون ده وقت قياسي لاول مره وبوكو مبهوره بالوقت. والحرس بيقول لها انهم خلصوا الامتحان
قبل 4 ساعات من الرقم القياسي اللي اتحقق قبل كده في الاختبار التاني. بوكو بتقول له مش بس كده، وان في الطريق في حيوانات متوحشه وسامه واللي باين عليهم انهم يتصرفوا عادي وانهم اتعرضوا لحاجه، خصوصا الولد ابو شعر احمر ما تعرضش لخدش واحد وهدومه نظيفه وما فيهاش اي حاجه. وبيقولوا اننا من وقت كبير جدا ما شفناش حد بالشكل ده. ولحد هنا بيخلص الجزء ده من الانمي الجميل بتاعنا النهارده، واستنونا في الجزء الجديد، وشكرا على حسن المتابعه.